السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. حياكم الله جميعا متابعيني. اليوم عندنا جهاز ايفون 7 بلس. طبعا المشكلة في الجهاز اللي هو عطل اي سي الصوت المشهور، والآن نجرب على أساس نشوف الجهاز نتأكد من الوضع. طبعا زي ما انتم شايفين هنا السبيكر ما يشتغل نهائي، فراح نبدأ نفك الجهاز ونشوف وش مشكلته. تابعوني. هذا الجهاز حاليا بعد الصيانة. نجرب. سبيكر شغال ما شاء الله تبارك الله.